السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعين القناة الكرام، الفيديو النهاردة إزالة الصدى من الثلاجة أو الغسالة أو سخان المياه، ضغطه في المنزل والشرح عملي، طريقة سهلة وبسيطة. تابعوا معنا الفيديو للآخر. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. زي ما حضراتكم شايفين كمية البرومة أو الصدى اللي ماسكة في السخان من فوق نتيجة العوامل الجوية. ازاي ننظفها؟ دي هتبقى في الغسالات وبتبقى في الثلاجات. دي تطبق على جميع اي حاجة معدن، سواء كان ثلاجة، غسالة، بوتاجاز، وبرضه كل سخان معانا. زي ما انتم شايفين هو السخان شغال، بس فوق في رطوبة، من الرطوبة عمل برومة. اول حاجة هنحتاجه صنفرة يكون خشنة حدادي، بس انا ملقتش حدادي هنضطر نستخدم اي صنفرة عندي. وما كانش في صنفرة، في فرشة اللي هي بتاعت تنظيف المعدن. بس انا هنشتغل بالمتوفر مع الجميع، الصنفرة، وابتدي صنفرة. برضو هستخدم صفيحة منشار او هستخدم قطر في التنظيف. وزي ما حضراتكم ملاحظين البارومة ابتدت تسرح في السطح كله. انا اعرف انظف السطح كويس واشيل البارومة منه، لان لو سبت على كده ودهنته هرجع ياكل في الجسم الحديد تاني، لان ده كله من الرطوبة، عوامل الرطوبة. بعد ما خلصت صنفرة زي ما حضراتكم شايفين السطح بقي نضيف خالص، هجيب اي قطعة قماش يكون مبللة بالمية وعصيرها كويس، وابتدي امسح السطح. بعد ما امسح السطح هجيب خل بتاع الطعام كنا عارفينه. بعد كده افضي شوية زي كده على السطح كله. بعد كده هجيب ملح الليمون او الكربوناتو المتوفر، وبإيدي ابتدي ادعك وممكن بصنفرة بلها مية برضو. بعد كده هجيب حتة قماش تاني نبلله بالمية واشيل وانضف السطح. بعد كده هجيب قطعة سلك ليمونية احط عليه اي نوع صابون وابتدي اغسل السطح. وبعدين قطعة القماش امسح السطح واغسله بالمية الجارية مرة واثنين وثلاثة لغاية لما اشيل الصابون معايا، او ممكن خل زي كده واغسله بيه.
لأن الخل ده بيكتب، لو كان ده العوامل من عوامل الرطوبة ده ينظف البرومة، الخل بينظفها، أو بمعنى أصح بيطهر مكان البرومة. وبعد كده هغسله بمية جارية، مية نظيفة مرة واتنين، وبعد كده هسيبه ينشف وهرجع لكم تاني. بعد ما سيبنا السطح يجف، هنجيب أي طبق قديم عندي، وهنجيب ريموت، أي ريموت تلفزيون يكون قديم، هفتحه، هاخد الجلبة بتاعته الكاوتشة، واللي مكانش فيه ممكن الزراير بتاعت لوحة المفاتيح تدخل ورا، ويكون في مكان مفتوح، وابتدي زي ما حضراتكم ملاحظين هبتدي أولع فيه. أهم حاجة يكون مكان مفتوح، وأي واحد يكون عنده حساسية أو رب يبعد عن الدخانة، لأن الدخانة شديدة. بعد ما سبتهم يتحرقوا زي كده، هنجيب قطعة ورق، وهنجيب نصف سلك زي كده، وابتدي افرك اول حاجة الرماد بتاعها. بعد كده هبتدي انخلهم، هاخد بس الرماد الناعم اللي فيهم، بعد كده هرجعهم تاني في الطبق. بعد كده هخلطهم يا اما التنر اللي هو مزيد الطلاء، او نفط بتاع برضك الطلاء، مزيد بتاع اللكه، يا اما تنر، اي متوفر عندي. عايزين شوية تاني. حطلاش كتير عشان كده كده هضيف له مط لكيه. اقلبهم كويس. الخطوة اللي بعد كده هنجيب مطلقة، بعد كده هاخد شوية واحطهم عليهم، زي حضراتكم ملاحظين. بعد كده قطعة خشبة
وابتدي اقلب. انا ليه حطيت له تينر او نفط الاول؟ عشان ما يكلكعش معاي اول ما احط له اللكيه. زي ما حضراتكم ملاحظين في معانا ايه سايل، ما فيهاش اي تكتلات. يا اما هستخدم رولة يا اما هستخدم فرشة. انا هستخدم الوش الاولاني فرشة، وبعد كده الوش الثاني هديله بالرولة. هنجيب رولة زي كده وابتدي اضرب بيه السطح. هيجي طبقة محترمة زي كده واسيبه لغاية اول ما يجف. اول ما هيجف هرجع لكم تاني اوريكم الطريقة. بعد ما تركنا السطح جف هنجيبه صنفرة ناعمة او صنفرة تكون مستعملة زي كده تكون قربت تنتهي، ونجيب قطعة من الخشب. بعد كده هنبتدي نصنفر السطح. بعد كده هنجيب لكيه لامع وبالرولة وهنديله وش. طبعا المتوفر عنده السبراي او مكنة رش. انا متوفرش عندي السبراي، بستخدم رولة. بعد ما جف الوش الاولاني اللامع هنديله وش تاني. وده كان الشكل النهائي بتاع السخان. بكرة ان شاء الله هوريكم طريقة تركيب السخان، يكون بس جف معاي البوية، سواء كان السخان جديد او كان استعمال او كنت مثلا نقله من مكان لمكان. هوريكم طريقة تركيبه. يا رب الفيديو يكون نال اعجابكم. لو عجبكم الفيديو لايك، اشتراك للقناة، فضلوا للسمع. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.